السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ حسن. رجعنا بحلقة جديدة من ماينكرافت، وهاي الحلقة الحلقة الأولى. مثلا هاي مسحت ماينكرافت ونزلتها، هاي الحلقة الأولى. بعد كل شي اني اسوي، وذني الفوق الاكل والقلب مثل ذني بعد ما يروح، ما اوخرهن الحلقة هيجي، حتى لو زومبي يقتلونه، وحتى هاي مخلي سيف و هاي كل شيء، هاي كلها كلها، هاي كلها، شوفوها، هاي كلها كلها كليتها وطورتهن. وهسه حبدي لحبني بيت ونبدي ونقول يا الله. وهذا الشيء نسوي هيجي 6 7 8 9 10 11 12، 12 بلوكة، 12 13، 12. خل اجيب شو اسمه كسرة، ابقيه بيمي. طبعا شباب نسوي 12 كله ونرجع لكم. طبعا شباب رجعنا لكم، بس نخلي هاي هيك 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 بس هيك. نسويها كله. طبعا شباب رجعنا لكم، وهسه بس خلينا نسوي هاي. نصنع باب ونرجع لكم. طبعا شباب رجعنا لكم، وهسه خلينا نكسر القاعية كلها وخليها على هذا اللون ونرجع لكم. طبعا شباب رجعنا لكم، وهسه بس اسوي هاي، وهذا هو البيت. بس خلينا نخليها شرباية وحدة، وانا اخليها اي هنا. وهذا هو البيت. اذا عجبكم لايك واشتراك في القناة، وقولوا لي حلو لو مو حلو، اذا حلو قولوا لي لا تفجروا، اذا ما حلو قولوا لي فجره. وهنا وصلنا لنهاية المقطع، من عجبكم اذا عجبكم لايك واشتراك في القناة، ومع السلامة. والسيرفر مالتي راح اسميه عرب عراق كرافت، ومع السلامة.